جمع هذه الخطبة ورتبها الشيخ محمد عبد التواب سويدان، ويلقيها على أسماعكم عمر عبد التواب سويدان. الحمد لله رب العالمين ولي الصالحين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على إمام المتقين وقدوة الناس أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين. أما بعد، عباد الله أيها المسلمون، فلقد تفشت الأمراض وتنوعت في هذا الزمان، بل واستعصى بعضها على الأطباء رغم وجود العلاج، إذ ما جعل الله داء إلا جعل له دواء، لكن جهل لحكمة أرادها الله، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي رواه ابن ماجة: تداووا عباد الله فإن الله سبحانه لم يضع داء إلا وضع معه شفاء إلا الهرم. ولعل من أكبر أسباب هذه الأمراض المعاصي والمجاهرة بها، لذلك تحل بالعباد فتهلكهم. قال تعالى: وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم. ومنها امتحان الله لعباده في هذه الدنيا المليئة بالمصائب والأكدار الطافحة بالأمراض والأخطار. ولما رأيت المرضى يصارعون الألم، وأصحاب الحاجات يكابدون الآهات، ويطرقون كل الأبواب ويفعلون كل الأسباب، وقد تاهوا عن باب رب الأرباب، لذا كانت هذه الكلمات أهديها لكل مريض لأبدد بها أشجانه، وأزيل بها أحزانه، وأعالج بها أسقامه. فيا أيها المريض الحسير، يا أيها المهموم الكسير، يا أيها المبتلى الضرير، سلام عليك قدر ما تلظيت بجحيم الحسرات عليك، عدد ما سكبت من العبرات سلام عليك، عدد ما لفظت من الأنات. قطعك مرضك عن الناس، وألبسك بدل العافية البأس. الناس يضحكون وأنت تبكي، لا تسكن آلامك ولا ترتاح في منامك، وكم تتمنى الشفاء ولو دفعت كل ما تملك ثمنا له. أخي المريض، لا أريد أن أجدد جراحك، وإنما سأعطيك دواء ناجحا، وسأريحك بإذن الله من معاناة سنين. إنه العلاج العجيب، إنه موجود في قوله صلى الله عليه وسلم: داووا مرضاكم بالصدقة، حسنه الألباني في صحيح الجامع. ومن هنا جاء التوجيه من سيدنا علي: الصدقة دواء منجح، فبها يصرف الله عنك البلاء ويفتح عليك أبواب الخير والسعادة، فهل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟ نعم يا أخي، إنها الصدقة بنية الشفاء. يقول ابن القيم رحمه الله: فإن للصدقة تأثيرا عجيبا في دفع أنواع البلاء، ولو كانت من فاجر أو من ظالم بل من كافر، فإن الله تعالى يدفع بها عنه أنواعا من البلاء، وهذا أمر معلوم عند الناس خاصتهم وعامتهم، وأهل الأرض كلهم مقرون به لأنهم جربوه. الصدقة تدفع عن الناس الخوف والبلايا. الصدقة سلاح فعال يتسلح به في معترك الحياة والمواطن العظام، تحمي الناس من المصائب والشدائد، وترفع عنهم البلايا والآفات، وتعيد العافية والصحة بعون الله تعالى. ولقد فزع الناس في عهد النبي صلى الله عليه وسلم لخسوف الشمس، فأرشدهم عليه الصلاة والسلام إلى الدعاء والصدقة، فقال: فإذا رأيتم ذلك فادعوا الله وكبروا وصلوا وتصدقوا، متفق عليه. وقال ابن دقيق العيد معلقا على هذا الحديث: وفي الحديث دليل على استحباب الصدقة عند المخاوف لاستدفاع البلاء المحذور. وقال شيخ الإسلام ابن تيمية: الدعاء سبب يدفع البلاء، فإذا كان أقوى منه دفعه، وإذا كان سبب البلاء أقوى لم يدفعه، لكن يخففه ويضعفه. ولهذا أمر عند الكسوف والآيات بالصلاة والدعاء والاستغفار والصدقة. قال أنس بن مالك رضي الله عنه: باكروا بالصدقة فإن البلاء لا يتخطى الصدقة، رواه البيهقي. ومن التجارب ما قاله منصور بن عمار: لما قدمت مصر كانوا في قحط، فلما صلوا الجمعة ضجوا بالبكاء والدعاء، فحضرتني نية فصرت إلى الصحن وقلت: يا قوم، تقربوا إلى الله بالصدقة فما تقرب بمثلها. ثم رميت بكسائي وقلت: هذا جهدي، فتصدقوا، حتى جعلت المرأة تلقي خصرها حتى فاض الكساء، ثم هطلت السماء وخرجوا من الطين، فدفعت إلى الليث وابن لهيعة، فنظروا إلى كثرة المال فوكلوا به الثقات. ورحت أنا إلى الإسكندرية، فبين أنا أطوف على حصنها إذا رجل يرمقني، قلت: ما لك؟
قال: أنت المتكلم يوم الجمعة؟ قلت: نعم. قال: صرت فتنة. قالوا: إنك الخضر. دعا فأجيب. قلت: بل أنا العبد الخاطئ. فقدمت مصر فأقطعني الليث 15 فدانا. وفي رواية أخرى قال: وأخرج لي جارية تعدل قيمتها 300 دينار و1000 دينار، وقال: لا تعلم ابني فتهون عليه. وثمة قصص كثيرة في هذا الباب كما تراها في كتاب البداية والنهاية وغيره من كتب التاريخ. الصدقة شفاء ودواء للأمراض الحالة. من طبيعة الصدقة أنها تداوي جميع الأمراض وتعالجها وتذهبها، كما دلت على ذلك التجارب القديمة والحديثة، ولكن يحصل ذلك بحسب استعداد النفس ومدى قوة إيمانها وتصديقها. يقول المناوي: وقد جرب ذلك الموفقون، يعني التداوي بالصدقة، فوجدوا الأدوية الروحانية تفعل ما لا تفعله الأدوية الحسية، ولا ينكر ذلك إلا من كثف حجابه. من تجارب من قد عافاهم الله بسبب صدقة أبو بكر الخبازي، حيث يقول: مرضت مرضا خطرا فرآني جار لي صالح فقال: استعمل قول رسول الله صلى الله عليه وسلم: داووا مرضاكم بالصدقة. وكان الوقت ضيقا فاشتريت بطيخا كثيرا، واجتمع جماعة من الفقراء والصبيان فأكلوا ورفعوا أيديهم إلى الله عز وجل ودعوا لي بالشفاء، فوالله ما أصبحت إلا وأنا في كل عافية من الله تبارك وتعالى. وروى البيهقي بسنده عن ابن المبارك أن رجلا سأله: يا أبا عبد الرحمن، قرحة خرجت في ركبتي منذ 7 سنين وقد عالجت بأنواع العلاج وسألت الأطباء فلم أنتفع به، فقال: اذهب فانظر موضعا يحتاج الناس إلى الماء فاحفر هناك بئرا، فإني أرجو أن تنبع هناك عين ويمسك عنك الدم. ففعل الرجل فبرئ. ثم قال البيهقي عقب هذا الأثر: وفي هذا المعنى حكاية قرحة شيخنا الحاكم أبي عبد الله رحمه الله، فإنه قرح وجهه وعالجه بأنواع المعالجة فلم يذهب، وبقي فيه قريبا من سنة، فسأل الإمام أبو عثمان الصابوني أن يدعو له في مجلسه يوم الجمعة، فدعا له وأكثر الناس التأمين. فلما كان من الجمعة الأخرى ألقت امرأة رقعة في المجلس بأنها عادت إلى بيتها واجتهدت في الدعاء للحاكم أبي عبد الله تلك الليلة، فرأت في منامها رسول الله صلى الله عليه وسلم كأنه يقول لها: قولوا لأبي عبد الله يوسع الماء على المسلمين. فجئت بالرقعة إلى الحاكم أبي عبد الله فأمر بسقاية الماء فيها، وطرح الثلج في الماء وأخذ الناس في الماء، فما مرت عليه أسبوع حتى ظهر الشفاء وزالت تلك القروح وعاد وجهه إلى أحسن ما كان. وعاش بعد ذلك سنين. ويذكر أن رجلا أصيب بالسرطان فطاف الدنيا بحثا عن العلاج فلم يجده، فتصدق على أيتام فشفاه الله. ربما تكون تصدقت كثيرا ولكن لم تفعل ذلك بنية أن يعافيك الله من مرضك، فافعل ذلك الآن ولتكن واثقا من أن الله سيشفيك ويعافيك. أشبع فقيرا أو اكفل يتيما أو تبرع لوقف خيري أو صدقة جارية، إن الصدقة لا ترفع الأمراض والأعراض من مصائب وبلايا. وقد جرب ذلك الموفقون من أهل الله فوجدوا العلاج الروحي أنفع من العلاج الحسي. وقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعالج بالأدعية الروحية والإلهية، وكان السلف الصالح يتصدقون على قدر مرضهم وبليتهم ويخرجون من أعز ما يملكون. فلا تبخل على نفسك إن كنت ذا مال ويسار، فها هي الفرصة قد حانت. عباد الله، للعلاج بالصدقة آداب ينبغي للمريض الذي يريد الشفاء أن يتعرف عليها، منها النية، يتصدق بنية الشفاء، لأن النبي في الحديث الذي رواه البخاري يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. تتصدق بنية الشفاء، وإذا نويت كن جازما واثقا بأن الله سيشفيك أو سيشفي مريضك، وأن تكون الصدقة من المال الطيب، فالله طيب لا يقبل إلا طيبا. يقول تعالى: يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد. وأن تعطي محتاجا صالحا تقيا يستعين بذلك على طاعة الله عز وجل. ففي الحديث يقول النبي صلى الله عليه وسلم: لا تصاحب إلا مؤمنا ولا يأكل طعامك إلا تقي. وكلما كان الفقير أشد فقرا وحاجة للصدقة كلما كان أثر الصدقة أكبر وأعظم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله على إحسانه،
والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. قال الله تعالى آمرا نبيه: قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. ويقول جل وعلا: وأنفقوا في سبيل الله. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم. وقال سبحانه: فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. ومن الأحاديث الدالة على فضل الصدقة قوله صلى الله عليه وسلم: ما منكم من أحد إلا سيكلمه الله ليس بينه وبينه ترجمان، فينظر أيمن منه فلا يرى إلا ما قدم، وينظر أشأم منه فلا يرى إلا ما قدم، فينظر بين يديه فلا يرى إلا النار تلقاء وجهه، فاتقوا النار ولو بشق تمرة. عباد الله، إن للصدقة فضائل وفوائد أخرى نختصرها فيما يلي. أولا، أنها تطفئ غضب الله سبحانه وتعالى كما في قوله: إن صدقة السر تطفئ غضب الرب تعالى. ثانيا، أنها تمحو الخطيئة وتذهب نارها كما في قوله: والصدقة تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار، صححه الألباني في صحيح الترغيب. ثالثا، أنها وقاية من النار كما في قوله صلى الله عليه وسلم: فاتقوا النار ولو بشق تمرة. رابعا، أن المتصدق في ظل صدقته يوم القيامة كما في حديث عقبة بن عامر قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: كل امرئ في ظل صدقته حتى يقضى بين الناس. وقد ذكر النبي أن من السبعة الذين يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله: رجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه كما جاء في الصحيحين. خامسا، أن فيها دواء للأمراض القلبية كما في قوله لمن شكى إليه قسوة قلبه: إذا أردت تليين قلبك فأطعم المسكين وامسح رأس اليتيم، رواه أحمد. سادسا، أن الله يدفع بالصدقة أنواعا من البلاء كما في وصية يحيى عليه السلام لبني إسرائيل التي أخبرنا بها رسول الله صلى الله عليه وسلم: وآمركم بالصدقة فإن مثل ذلك مثل رجل أسره العدو فأوثقوا يده في عنقه وقدموه ليضربوا عنقه، فقال: أنا أفتدي منكم بالقليل والكثير، ففدى نفسه منهم، وهو في صحيح الجامع. فالصدقة لها تأثير عجيب في دفع أنواع البلاء ولو كانت من فاجر أو ظالم بل من كافر، فإن الله تعالى يدفع أنواعا من البلاء، وهذا أمر معلوم عند الناس خاصتهم وعامتهم، وأهل الأرض مقرون به لأنهم قد جربوه. سابعا، أن المنفق يدعو له الملك كل يوم بخلاف الممسك، وفي ذلك يقول: ما من يوم يصبح العباد فيه إلا ملكان ينزلان، فيقول أحدهما: اللهم أعط منفقا خلفا، ويقول الآخر: اللهم أعط ممسكا تلفا، كما جاء في الصحيحين. ثامنا، أن صاحب الصدقة يبارك له في ماله كما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم: ما نقصت صدقة من مال، رواه مسلم. تاسعا، أنه لا يبقى لصاحب المال من ماله إلا ما تصدق به كما في قوله تعالى: وما تنفقوا من خير فلأنفسكم. ولما سأل النبي عائشة رضي الله عنها عن الشاة التي ذبحوها ما بقي منها، قالت: ما بقي منها إلا كتفها، قال: بقي كلها غير كتفها، رواه مسلم. عاشرا، أن الله يضاعف للمتصدق أجره كما في قوله عز وجل: إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم. وفي قوله سبحانه: من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. وأخيرا، أن صاحبها يدعى من باب خاص من أبواب الجنة يقال له باب الصدقة كما في حديث أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من أنفق زوجين في سبيل الله نودي في الجنة يا عبد الله هذا خير. فمن كان من أهل الصلاة دعي من باب الصلاة، ومن كان من أهل الجهاد دعي من باب الجهاد، ومن كان من أهل الصدقة دعي من باب الصدقة، ومن كان من أهل الصيام دعي من باب الريان. قال أبو بكر: يا رسول الله، ما على من دعي من تلك الأبواب من ضرورة، فهل يدعى أحد من تلك الأبواب كلها؟ قال: نعم، وأرجو أن تكون منهم، كما جاء في الصحيحين.
وأنها متى ما اجتمعت مع الصيام واتباع الجنازة وعيادة المريض في يوم واحد أوجب ذلك لصاحبه الجنة، كما في حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من أصبح منكم اليوم صائما؟ قال أبو بكر أنا. قال: فمن تبع منكم اليوم جنازة؟ قال أبو بكر أنا. قال: فمن عاد منكم اليوم مريضا؟ قال أبو بكر أنا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما اجتمعت في امرئ إلا دخل الجنة. رواه مسلم. أيها المسلمون، لقد كان نبيكم يعطي عطاء من لا يخشى الفقر ولا يخاف العيلة، فلقد كان يؤتى بالذهب والفضة والنعم فيوزعها في يومه. عن أنس قال: ما سئل رسول الله عن الإسلام شيئا إلا أعطاه، ولقد جاءه رجل فأعطاه غنما بين جبلين، فرجع إلى قومه فقال: يا قوم أسلموا فإن محمدا يعطي عطاء من لا يخشى الفقر، وإن كان الرجل ليسلم ما يريد إلا الدنيا فما إلا يسيرا حتى يكون الإسلام أحب إليه من الدنيا وما عليها. وحدث أبو ذر قال: كنت أمشي مع النبي في حرة المدينة فاستقبلنا أحد، فقال: يا أبا ذر. قلت: لبيك يا رسول الله. قال: ما يسرني أن عندي مثل أحد هذا ذهبا تمضي علي ثالثة وعندي منه دينار إلا شيئا أرصده لدين الله، إلا أن أقول به في عباد الله هكذا وهكذا وهكذا عن يمينه وعن شماله ومن خلفه. ثم مشى فقال: إن الأكثرين هم الأقلون يوم القيامة، إلا من قال هكذا وهكذا وهكذا عن يمينه وعن شماله ومن خلفه، وقليل ما هم. رواه البخاري. ولقد خرج أبو بكر من جميع ماله لله، وخرج عمر من نصف ماله. ولما نزل قول الله تعالى: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، قال أبو طلحة: إن أحب أموالي إلي بيرحاء، وإني قد جعلتها لله، فضعها يا رسول الله كيف شئت. فقال صلى الله عليه وسلم: بخ بخ، ذاك مال رابح، ذاك مال رابح. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك، وبفضلك عمن سواك، وبطاعتك عن معصيتك. اللهم قو إيماننا وارفع درجاتنا وتقبل صلاتنا يا رب العالمين. وصلى اللهم وسلم وبارك على النبي محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.